مرحبا بكم عندنا. قالوا ناس زمان الحرفة اللي ما تغنيك تعيشك، وانا كنقول لكم اليوم هذه الحرفة هذه غادي تغنيك وتعيشك وغادي ترد لك امور كلها طيبة، ولكن بشرط، هذه الحرفة هذه خصك تعلمها في Centre Atlantique. انا غنقول لكم علاش، حيت القصة ديالنا يلاه غتبدا. مرحبا بكم. احنا الان داخل ورشات مركز اتلانتيك، واللي كيتواجد في ازيد من 30 فرع في مختلف المدن المغربيه، وهنا فين تعلموا الاف ديال الشباب المغربي للعديد من الحرف والمهن المطلوبة في سوق الشغل. وها هما دابا صوفاو ريوسهم، وهما خدامين الان سواء في المغرب او برا المغرب على ريوسهم وعلى عائلتهم. واهم حاجة اللي كيتميز بها مركز اتلانتيك هو الاعتماد ديالو الكلي على الحصص التطبيقية في جميع مراحل التكوين، من اول حصة لاخر حصه، يعني المتدرب كيخرج في الاخير متمكن من الحرفة ديالو. عرفتوا علاش دابا Centre Atlantique؟ يا عيني. ودابا غنقترح عليكم تعرفوا على اهم الحرف والمهن المطلوبة في سوق الشغل على المستوى المحلي والدولي، اللي Centre Atlantique تيوفر لك امكانية التعلم ديالها، كيف ما بغى يكون العمر ديالك وكيف ما بغى يكون مستواك الدراسي. في Centre Atlantique غادي تلقى فرصتك وغادي تلقى المهنة اللي غادي تناسبك. التشخيص الالكتروني للسيارات، يعني diagnostic automobile، الحرفة اللي مكلاسيه في المراتب الاولى على مستوى فرص الشغل سواء داخل المغرب ولا خارجه. فكل انواع السيارات اليوم خدامه ب les moteurs électroniques، يعني اكيد غادي تحتاج لمول ال diagnostic باش يلقى لك العطل اللي عندك في السيارة ديالك باستعمال les appareils ديال ال diagnostic بحال Bosch، Launch وغيرها، واللي كيتوفر لكم هنايا في ورشات مركز اتلانتيك، واللي فيها كذلك محركات الكترونية اللي كتيح لكم فرصة انكم تعلموا فيها ال mécanique électronique، وكذلك غادي تعلموا الكهرباء السيارات باستعمال les tableaux ديال l'électricité. وملي كتساليو ال diagnostic بالامكان ديالكم تعلموا برمجة عقول السيارات، يعني la programmation calculateur. وما عندك مناش تخاف، حيت التكوين كيبدا من الصفر وبالدارجه المغربية البسيطه، وانا متاكد وكون حتى انت متاكد انك ما تخرج من هنا حتى تكون انت مؤهل بالحرفه ديالك ان شاء الله. بلادنا بلد سياحي بامتياز، واكيد ان حرف بحال الطبخ العالمي وصناعة الحلويات العصرية كيحتاج ان تكون عندنا يد عامله مؤهله، والنموذج انتم تتشوفوه ما شاء الله. ودابا ممكن نذوقوا شي شوية من هذا الابداع ديالكم، ممكن ياك؟ يا عيني كاين المعنى. مركز اتلانتيك منذ عدة سنوات ساهموا بشكل كبير في تأهيل آلاف الشباب لسوق الشغل، واللي ولاو من بعد des chefs cuisiniers، des chefs pâtissiers في أرقى الفنادق المصنفة وفي أكبر المنتجعات السياحية، نظرا لجودة التكوين في المركز واللي كيعتمد بالأساس على الحصص التطبيقية طوال فترة التكوين. وفي الدورة ديال la cuisine ديال الطبخ العالمي غادي تعلموا جميع المطابخ العالمية، كالمطبخ الإيطالي، الإسباني، الفرنسي، الآسيوي، المكسيكي، الشرقي، وأكيد المطبخ المغربي والعديد من المطابخ العالمية الأخرى. أما الدورة ديال صناعة الحلويات العصرية، يعني la pâtisserie moderne، فكتعتمد بالاساس على الحلويات العصرية الفرنسيه، خصوصا les chefs pâtissiers ديالها هم الاكثر طلبا في سوق الشغل داخل وخارج المغرب. وفي الدورة كذلك غادي تتعلموا الانواع اخرى من الحلويات كالحلويات الشرقية واكيد حتى الحلويات المغربية ديالنا. واهم حاجة اللي كيوفرها لكم Centre Atlantique، وانا متاكد غادي تفرحكم بزاف، هو ان جميع المقادير اللي كتوجدوا بها الوصفات والاطباق غادي تكون على حساب ال centre، وانتم المتدربين راه ما غتجيبوا حتى حاجة معكم، كل شيء موفر لكم عندنا. وكاع الاطباق والحلويات اللي كتقدوهم بيديكم ديالكم وانتم اللي كتاكلوهم. ممكن ناكل معكم تينا شي شويه؟ بالصحة والراحة. شكرا، بسم الله. يا سلام. إذا كان كيعجبكم عالم الموضة والأزياء فأنتم في المكان المناسب. هنايا في مركز أتلانتيك غادي تتعلم الحرفة الفصالة وتصميم الأزياء، أي ال modélisme وال stylisme، في ورشات اللي هي مجهزة بكافة المعدات الضرورية، المواكن الخياطة، المواكن ديال السورجي، وجميع الأدوات متوفرة لديكم. وهذه بعض المنجزات اللي نجزوها المتدربين والمتدربات ديالنا في مركز أتلانتيك. أش بان لكم؟ إبداع لا حدود له. يا عيني. كتعتبر الحلاقة من أهم الحرف اللي كتطلب الممارسة والتطبيق، وفين غادي نلقاو حنا ال pratique 100% من غير مركز أتلانتيك؟ مرحبا بكم. دورة الحلاقة العصرية الرجالية الخاصة بالذكور فقط غادي تعلموها في ورشات اللي هي مجهزة بكافة المعدات الضرورية. والمتدربين ديالنا راه ما كيجيبوا معاهم حتى شي حاجه، كلشي موفر لهم في ال centre، من les produits ديال الكيراتين، البروتين، les soins de visage وصباغه الشعر وزيد وزيد. ملي كتسالي التكوين ديالك في الحلاقة في مركز اتلانتيك، كتولي حلاق عصري متمكن من المهنه. اش كتسنى؟ توكل على الله وبدا الحرفة ديالك. باش تعلم الحرفة ديال اصلاح الهواتف النقاله، يعني les smartphones، خصك تعلم في هاتف حقيقي، وما يمكنش اي معلم يجيب لك التليفون ديال ال client ويقول لك هاك التليفون هذا تعلم فيه. ولكن هذه المسالة هذه كتحقق عندنا هنا في centre اتلانتيك. علاش؟ لان centre اتلانتيك تيعطيك هاتف حقيقي فين تجرب فيه وتتعلم فيه. اذا كل الظروف وكل الشروط متوفرة عندنا في المركز هنا باش تتعلم الحرفة ديالك وتتعلمها على الصح والمتين. التكوين كيكون من الصفر وبلغه جد مبسطة كتقادو من خلالها اعطاب الحقيقية ديال الهواتف، خصوصا الاعطاب والديفوات المرتبطة بالبطاقه الام، اي la carte mère، وجميع المكونات ديالها اللي القليل من الحرفيين ديال هذه المهنة هذيك يقدروا يتقنوها. ومن بعد كننتقلوا لتعلم كيفية اصلاح وتغيير زجاج الحمايه، ال glace، ثم كذلك الفلاش وال décodage. في ورشات مركز اتلانتيك كل شيء خدام بيديه، وكل واحد بال poste ديالو وبال pratique من اول حصة لاخر حصه. منين كتسالي التكوين ديالك في centre اتلانتيك، كون على يقين ان فرصة الشغل ديالك كتسناك، لانك انت تستاهلها. وكاينين حرف اخرى اللي هي مطلوبه في سوق الشغل، سواء داخل المغرب ولا خارجه، واللي ممكن تعلموها كذلك في جميع فروع مركز اتلانتيك المتواجدة على مستوى المملكة المغربيه، وحتى هي بال pratique 100%، بحال الكهرباء المعمارية والصناعية، إصلاح وتركيب ألواح الطاقة الشمسية، تركيب كاميرات المراقبة وأجهزة الإنذار، الجزارة العصرية، سائق الرافعات الشوكية وآلات الحفر، الحدادة، ال soudage. وحاجة أخرى، يمكن لكم كذلك في centre اتلانتيك تعلموا مهن اخرى مرتبطة بالمكاتب والادارات: المحاسبة التطبيقية باستعمال البرامج المعلوماتيه، المعلوميات اي l'informatique بجميع انواعها، ال bureautique وصناعة المواقع الالكترونيه، يعني ال développement web، l'infographie والمونتاج، الاستقبال الفندقي، la réception hôtelière، ال domaine ديال le service و la restauration، مربيات الأطفال كذلك، إضافة إلى الدورة التكوينية لمدربي اللياقة البدنية وكمال الأجسام وأساتذة التربية البدنية للتعليم الخاص، والعديد من المهن والحرف الأخرى اللي ممكن تعلموها في مركز أتلانتيك. المدة ديال هذه التكوينات كاملة كتراوح ما بين 6 أشهر و9 أشهر حسب الحرفة أو المهنة اللي غادي تختاروا. كما ممكن لك تختار تتعلم في الوقت اللي كيناسبك، سواء بالنهار أو بالليل أو لا في ال week-end. التسجيل حاليا راه مفتوح، لكن المقاعد في كل مجموعة راه كتكون محدودة، وفي كل شهر راه كيبداو جروبات جداد. اللي بغى يتسجل ولا ياخذ معلومات اكثر يعيط لاحدى هذه الارقام حسب المدينة اللي هي قريبه ليه في هذه المدن. ومازال ان شاء الله مركز اتلانتيك غادي يزيد يفتتح فروع اخرى في مدن اخرى. عند مركز اتلانتيك الحرفة والخدمة بين يديك، ودائما امورنا طيبة مع اتلانتيك.